التعامل ديالو لا مع les supérieurs ديالو ولا مع les collègues ديالو، وكل شيء كيعاود عليه غير الخير. وكان كيطبق داك المقولة ديال service service camarade après، يعني ما كاين غير ال sérieux في الخدمه. في 1971 في انقلاب الصخيرات غادي يدير واحد le geste اللي غادي يغير من المسار ديالو المهني كما كتعرفوا. ومازال نعاود لكم ال motif ديال انقلاب الصخيرات اللي داروا داك المعتوه ديال عبابو. السي بن سليمان كان عامل في مدينة طنجه، وفاش هجموا دوك الانقلابيين على القصر ديال الصخيرات كانوا استولاو حتى على المقر ديال الاذاعة الوطنية في الرباط، وبداو كينشروا بلا راه الانقلاب نجح وبلا غادي يعلنوا على قيام الجمهورية في المغرب بدعم داك المعتوه ديال عبد الناصر وداك ال psychopathe ديال القذافي. ولكن الجنرال بن سليمان واللي معروف عليه الاخلاص والامانة مشى بيدو المقر اذاعة طنجه وبدا كيدوي في الراديو وكيدعي الناس باش يبقاو اوفياء للعرش المغربي.